تنادي بعد ابويا العمر شي يفيد رقيه لشوفتك يا الوالد تريد الوذيب يا صدر من وحشة الليل يا الليل الاه ارحل خليج العيد امد ايدي على راسك بلكت تقول ايه تعالي يا رقية وتلزم اليد تجي اشلون يا الجسمك غدا وصال رقية ما درت بالخيل انداس فزت من حليمها بصوت مجروح اريد حسين هسه قامت تنوح زينب والحرام كل جنها لقنها من الالم كان طير مذبوح تصيح هنا يا ابويا وزينب تصيح يا ابو اكبر عليك اشتقت الروح.